السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. هذا السؤال الأول من طرف الأخ الأبيض، الأخوة من المتابعين الأوفياء للقناة، يسأل: هل ممكن تفصيل في مرحلة ناشونال فيزا سنتر انفستي، أي ما قبل appointment؟ إذا بالنسبة للأخ، هو لديه تساؤل عن الإجراءات المتعلقة بناشونال فيزا سنتر. أخي الأبيض، سبق لي أنني وضحت نقاط مهمة بتفاصيلها عبر القناة والمتعلقة بناشونال فيزا سنتر انفستي. ممكن أن تعود إلى هذا البرنامج عبر القناة وسوف تستفيد أكثر وأكثر. وضحت المراحل من بدايتها إلى نهايتها. إذا عندما يستقبل ناشونال فيزا سنتر الملف من المرحلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة، أي عندما يوافق عليه لدى المرحلة المبدئية، المرحلة الثانية التي تعنى بأنفاسي، أكيد هناك دراسة ومعالجة للملف بشكل نهائي. المرحلة الثانية لدى ناشونال فيزا سنتر تعتبر مرحلة ثانية، يصفى في الملف، يدرس ويعالج بصفة نهائية. أكيد ناشونال فيزا سنتر سوف يطلب من المهاجر وثائق مهمة تتعلق به، وكذلك تتعلق بالشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أكيد الملفات قد تأخذ وقتا طويلا على حسب الفئة. فئة F4 تأخذ وقتا طويلا لدى ناشونال فيزا سنتر. فئة يعني لم شمل الأزواج لا تأخذ وقتا طويلا. لم شمل الأبناء فوق أو تحت 21 سنة الغير المتزوجين لا تأخذ وقتا طويلا. لم شمل الوالدين لا تأخذ وقتا طويلا. فقط لم شمل الإخوة ولم شمل الأبناء الذين هم متزوجين، هذه الفئات تأخذ وقتا طويلا كمعالجة ودراسة للملف. أكيد بالنسبة للناشونال فيزا سنتر نعتبره المرحلة الثانية الوسط ما بين المرحلة المبدئية لدى مركز الهجرة والمواطنة بالولايات المتحدة وبين يعني السفارة أو القنصلية الأمريكية. ناشونال فيزا سنتر مرحلة ثانية، مرحلة الوسط، عندما يقومون بدراسة ومعالجة الملف ونسلم لهم الوثائق إلى غير ذلك. أكيد تتم الإجراءات بخير وسلام بهذه المصلحة أي أمباسي، ثم تتم الإجراءات الأخيرة لدى السفارة الأمريكية، أي أنه الملف يرسل من ناشونال فيزا سنتر أمباسي إلى السفارة الأمريكية. هذا عندما يتحقق من كل صغيرة وكبيرة، وأكيد عندما يتأكدوا من الوثائق هل هي مضبوطة، هل هي مكتملة. هذا هو عمل ناشونال فيزا سنتر أخي الأبيض. ولا بأس أن توضح لي من جديد الفئة التي أنتم مقدمون عليها بالولايات المتحدة، الولاية التي تم فيها التقديم، وكذلك هل أنتم مكلفون للسهر على الملف، لأنني أستقبل يعني أسئلة متعددة متعلقة بلم شمل عائلي بأمريكا. وأكيد أنا في بعض الأحيان أنسى يعني بعض الأسماء إلى غير ذلك. هذا للتأكيد ممكن أن توضحوا لنا من جديد معاملة لم الشمل التي أنتم مقدمون عليها، وإن شاء الله ممكن أننا سوف نتابع معكم ملفكم إلى أن تصلوا إلى بر الأمان وبالتوفيق. تقول الأخت رولا، تقول من سنوات، الأخت تؤكد من سنة 2010 ولم يصل شيء سوى الانتظار. إذا الأخت رولا ممكن أن توضحوا لنا نوع معاملة لم الشمل التي أنتم مقدمون عليها بالولايات المتحدة الأمريكية، وممكن أننا سوف نجيبكم، ليس هناك من مشكل. الفئة التي أنتم مقدمون عليها على لم الشمل بأمريكا، متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. تقل إلى تعليق من طرف أخ محسن، يقول: أخي جلال، شكرا كثيرا معك محسن، شكرا لتواضعك معنا، هذا واجب أخي، ومرحبا بك. بالنسبة للأخ، أكيد قام يعني بوضع تعليق محترم جديد. يقول: أخي جلال، معك محسن،
قادة. والله أحترم قناتك كثيرا لأنك تحب أن تساعدنا. العفو أخي، هذا واجب. أكيد أنا لا أستثني منكم أحدا، وهذه القناة هي في خدمتكم جميعا بدون استثناء. وتشكر من جديد على التعليق المحترم من طرفك أخي محسن. ولا بأس أن توضح لي أخي محسن جنسيتك من أي بلد أنت، وهل أنتم مقدمون على معاملة للم شمل عائلي، أم أنك فقط متابع مهتم بكل ما يعنى بالهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ ممكن أن توضح لنا أخي محسن هذا، ونتمنى لك التوفيق ومرحبا بك دوما في القناة. أنتقل للأخ حجي، يقول: هل مدة الانتظار لم شمل الإخوة وصلت إلى 20 سنة هذا العام؟ أخي، ليس هناك من تأكيد. أنت كما تفضلت ربما لديك خبر من يعني مكان، يعني أو قناة مصادرها لا تأتي بالمصادر الموثوقة من طرف وزارة الخارجية الأمريكية وشؤون الهجرة. أخي الكريم، بالنسبة للم شمل العائلي قانونه واضح. سبق لنا أن وضحنا بأن لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية كأقصى مدة 14 سنة، وفي بعض الأحيان لا يمكن لأيها شخص أن يجزم ما هي المدة التي ممكن أن ينتظرها المعنيين أو المراد لهم شملهم. هنا نؤكد على لم شمل إخوة. هل تفوق يعني فوق من 14 بسنتان أو 3 سنوات أو 4 سنوات؟ هذا لا نعلمه، ولا يمكننا أن نجزم أو نؤكد المدة بالضبط التي ممكن أن يستغرقها ملف لم شمل الإخوة بالولايات المتحدة. نعم، الانتظار، الأغلبية الانتظار قد تتم إجراءاته في ظرف 15 سنة 16 سنة، هذا على حسب علمنا وكذلك دراستنا والمتعلقة بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد كذلك على الفئة التي أنتم تفضلتم بها، فئة F4 لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أخي حسن، للتأكيد من جديد، ليس هناك من خبر يؤكد بأنه الانتظار المتعلق بلم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة فئة F4 وصلت إلى 20 سنة. ليس هناك من خبر مؤكد. فقط الذي لدينا من معلومات دقيقة ومن مصادر موثوقة تابعة لوزارة الخارجية الأمريكية هو أن المدة المنتظرة المتعلقة بفئة F4 إخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية لم شمل الإخوة قد تصل من 14 سنة، وممكن قد تصل من فوق 14 سنة بسنوات معدودة. لا يمكن أننا أن نجزم على حسب يعني المسار الذي يسلكه الملف لدى مصالح الهجرة كدراسة ومعالجة له أكيد بالولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن يكون لي الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى الأخت لبنى، تقول: سلام أستاذ جلال. وعليكم السلام. هل فيزا الكاي 1 لا زالت تمنح للمقدمين عليها؟ وشكرا على العفو. إذا الأخت لبنى تسأل على فيزا الكاي 1. هذه التأشيرات تعنى بفيزا خطوبة لأجل أكيد الالتحاق الخطيب بخطيبته بأمريكا أو العكس. إذا هنا نؤكد فيزا الكاي 1 ما زال الاشتغال عليها ساري المفعول، وهي تحسب على تأشيرات خطوبة لأجل أكيد تقديم على معاملة يعني التحاق خطيب بخطيبته بأمريكا أو العكس. ليس هناك من مشكل. الأخت الكريمة، لا زالت هذه التأشيرات تمنح، لا زالت مصالح الهجرة تشتغل على هذه التأشيرة، ليس هناك من مشكل. إذا الأخت لبنى، ممكن أن تؤكدي لنا هل أنتم مقدمون على هذا النوع من التأشيرات لأجل الدخول إلى أمريكا عن طريق فيزا خطوبة الكاي 1؟ وفي حالة أنكم مقدمون عليها، الولاية التي تم في التقديم، وهل أنتم مكلفون محامي للسهر على الملف؟ متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. انتقل للأخت دعاء، تقول: تحية لك أستاذ جلال، وتحية خالصة لك، وجزاك الله خيرا على كل ما تقدمه لنا في قناتك، وأنت من أهل الجزاء الأخت دعاء، وتشكري على التعليق المحترم. تقول: سؤالي عن القرعة الأمريكية لسنة 2027، هل التقديم عليها حدد أم لا زال؟
إذا الأخت دعاء، سبق لنا أن وضحنا وأكدنا بأنه لا زالت وزارة الخارجية الأمريكية لم تقوم بوضع تاريخ محدد للتقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2027. وأكيد أنتم كما تعلمون ونعلم بأنه القرعة الأمريكية قد تأخر التقديم عليها، وهذا له أسبابه سبق لنا أن وضحناها عبر القناة. وإن شاء الله خير عندما سوف نتوصل بأيها مستجد متعلق عن الوقت المحدد أو التاريخ الذي سوف يحدد للتقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2027، أكيد سوف أوافيكم به أول بأول، وهذا من مصدر موثوق تابع لوزارة الخارجية الأمريكية. نحن لا نأتي بأيها خبر غير موثوق منه، لأن هذه القناة هي قناة صدق، وقناة أكيد توصل المعلومة الدقيقة من مصادر موثوقة تابعة لوزارة الخارجية الأمريكية. هذا للتأكيد الأخت دعاء، ومرحبا بك، وأدعوك للعودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيها نقاط مهمة عن كل ما هو مستجد متعلق بالقرعة الأمريكية لسنة 2027 لكي تستفيدي أكثر وأكثر. ومرحبا بك. ننتقل للأخ عصام، يقول: أخي جلال، السلام عليكم. وعليكم السلام. ماذا تتوقع عن القرعة الأمريكية؟ هل ستبدأ إجراءاتها قريبا أم ماذا؟ إذا بالنسبة للأخ عصام، سؤاله هو مشابه الأخت دعاء. إذا سأجيبك بالمختصر المفيد في كلتا الحالتين. في حالة أنك تسأل عن القرعة الأمريكية لسنة 2026 وتريد معرفة هل ستبدأ إجراءاتها قريبا، ليس هناك من خبر يؤكد عن متى ممكن أن تعود إجراءات القرعة الأمريكية سنة 2026 إلى مسارها الطبيعي، وليس هناك من خبر يؤكد عن متى التقديم على القرعة الأمريكية سنة 2027. إذن يظل هذا ما بين قوسين أخي. حاليا القرعة العشوائية الأمريكية هي متوقفة إلى إشعار آخر، ولا يمكن لأي شخص أن يجزم أو يؤكد لكم عن متى ممكن أنه سوف تبدأ الإجراءات إلى مسارها الطبيعي. ونتمنى أن تعود كل الإجراءات المتعلقة بالقرعة الأمريكية إلى مسارها الطبيعي لكي تلبى مطالب الإخوة والأخوات الذين يطرحون هذا التساؤل. وهناك العديد من الإخوة الذين هم فائزون بالDV 26، نتمنى لهم مسار موفق، ونتمنى للإخوة والأخوات الذين ينتظرون التقديم على القرعة الأمريكية بتاريخ محدد، نتمنى لهم كذلك التوفيق ومسار موفق. أنتقل إلى الأخ عبد الحق، يقول: السلام عليكم أستاذ جلال، معك عبد الحق، جنسية مغربي، مقيم بولاية فلوريدا. أريد أن أقدم للوالد على لم شمل، هو معاق حركيا، هل ممكن لي ذلك؟ وشكرا. العفو أخي عبد الحق. إذن للتأكيد، ما دام أنك مقيم بالولايات المتحدة الأمريكية وتريد التقديم للوالد، فلازم أن نجد معك الجنسية الأمريكية، ضروري ومؤكد. بدون جنسية أمريكية لا يمكنك التقديم للوالد على لم الشمل. ضروري ومؤكد أن تؤكد لنا هل معك الجنسية الأمريكية أم فقط لديك الجرين كارد. في حالة أنه لديك الجرين كارد أخي، بطاقة خضراء كإقامة دائمة بأمريكا، فلا يخول لك قانون الهجرة الأمريكي أن تقوم بالتقديم بها على لم شمل الوالد. وضع في الحسبان، نفرض مثلا لديك الجنسية الأمريكية، ممكن أن توضح لي الإعاقة المتعلقة بالوالد، هل هو معاق حركيا أي أنه مصاب في اليدين والرجلين، أي أنه لا يمشي، مقعد على كرسي مثلا؟ لازم أن توضح لنا هذا، لأنه أكيد الولايات المتحدة الأمريكية تنظر إلى كل من يريدون أن يدخلوا إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أي المهاجرين الجدد، هل سوف يكلف الاقتصاد الأمريكي مشكلا، أو أنهم سوف يكون مثلا عالة على الولايات المتحدة الأمريكية. لأنه في حالة أن وضعك جيد بالولايات المتحدة، تشتغل ولديك دخل جيد ولديك مسكن جيد وإلى غير ذلك، فممكن لك التقديم للوالد على لم الشمل. أما في حالة أنك ولو أنه لديك الجنسية الأمريكية ووضعك غير جيد إلى درجة كبيرة،
فهو مثلا الوالد إعاقته الحركية هي ممكن أنها قد تشكل مشكل على الاقتصاد الأمريكي، وسوف نحسبه كعالة على الولايات المتحدة الأمريكية، لأنه المجال الصحي بأمريكا يكلف الكثير والكثير. إذا ينظر إلى المهاجر، وينظر إلى الأشخاص الذين سوف يقوم بلم شملهم بأمريكا، هل سوف يكفلهم أو سوف يقدر على إعانتهم بأمريكا بنفسه أم ماذا؟ هذا لازم أن توضحه لنا أخي عبد الحق، وإن شاء الله ممكن أننا سوف نجيبك. المهم أجبني على النقاط التي سألتك عليها، وسوف نوضح لك هل ممكن لك التقديم على لم شمل الوالد إلى أمريكا بنعم أو لا. متمني لك التوفيق ومرحبا بك، وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأكيد لكي ينتشر الفيديو أو البرنامج على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.